أهلا بيكم في حلقة جديدة من تاك توك. ألبرت أينشتاين ليه كلمة مشهورة بيقول فيها Imagination is more important than knowledge. يعني إيه الكلام ده؟ يعني التخيل أهم من المعرفة، لأن المعرفة قد تكون محدودة، لكن الخيال لا حدود له، وهو ما يقود دائما للتطور. في مصطلح تاني له علاقة بمقولة أينشتاين اسمه Imagineering، يعني هندسة التخيل. الفكرة مش إنك تتخيل، لكن الأهم إزاي هتحقق الخيال ده في أرض الواقع. اللي دايما كان بيتناقش معايا في المصطلح ده صديق عزيز جدا اسمه فيصل حجازي، هو عارف أنا أقصد إيه هنا. ناس كتير معتبرة المصطلح ده ديزني اللي طلعته، وهو متعلق بشكل كبير جدا بوالت ديزني والابتكارات التقنية اللي بيستخدموها عشان يحققوا الخيال اللي بتشوفه في أفلامهم. لكن الحقيقة المصطلح مستخدم من قبل والت ديزني بكتير. إيه علاقة الكلام ده بقى بحلقة النهاردة؟ سؤال مهم، لكن لما تعرف إننا هنتكلم عن Imagineering أو تخيل هندسي وتقني للمستقبل القريب مش هتستغرب. ولما تعرف إن ده هيأثر على كل حاجة في حياتنا هتفهم ليه أنا بدأت البداية دي وعرفتك المصطلحات دي. سمعت عن مصطلح الثورة الصناعية الرابعة أو الفورث اندستريال ريفولوشن؟ أكيد في ناس كتير جدا سمعت عنها، لكن مش كل الناس فاهمة يعني إيه الثورة الصناعية الرابعة وليه سموها كده، والاسم ده طلع منين. والسؤال الأهم اللي أغلب الناس اللي بيتفرجوا علينا هيسألوه، هو الراجل ده غاوي كلكع لنا الدنيا بحاجات ملهاش علاقة بينا؟ مالنا احنا ومال الثورة الصناعية الرابعة واحنا عايشين في العالم الثالث؟ وايه الفايدة اللي هتعود علينا لما نعرف؟ في الحقيقة أنا محترم جدا أي حد يسأل الأسئلة دي، ومتفق معاكم 100%، وده الغرض الأساسي من حلقة النهاردة، إننا نجاوب على الأسئلة دي، وساعتها حضرتك في آخر الحلقة أنت اللي هتحكم هل كان مهم إننا نطرح الموضوع ده ولا لأ. مصطلح الثورة الصناعية الرابعة ظهر في ألمانيا وتحديداً في 2014 في تقرير للحكومة الألمانية بعنوان استراتيجية الإبداع التقني لألمانيا، وما تذكرش بصراحة الثورة الصناعية الرابعة، لكن استخدموا مصطلح اسمه Industry 4، وده بيعبر عن التطور الهائل في التكنولوجيا واللي هيغير بقى الاقتصاد والصناعة والمجتمع كمان. تعال نشوف جزء من الفيديو ده اللي اتعمل على Industry 4 في ألمانيا. Industry 4.0 is ushering in a new era of industrial production, which is finding its way into all industries within the German economy. Business, science, and politics are working together to make Industry 4.0 a reality. It encompasses a complete restructuring of production processes, transforming analog and centralized workflows into digital and decentralized production processes. بعد كده في 2015 المهندس والاقتصادي الألماني الشهير كلاوس شفاب نشر مصطلح الثورة الصناعية الرابعة، خصوصاً لما نشر كتابه اللي سماه بنفس الاسم الثورة الصناعية الرابعة. بالمناسبة كلاوس شفاب هو المؤسس والرئيس التنفيذي للمنتدى الاقتصادي العالمي أو الورلد ايكونوميك فورم. تعال نسمع بقى الكلمتين دول من كلاوس شفاب ونشوف بيقول إيه عن الثورة الصناعية الرابعة. The fourth industrial revolution will impact our lives completely. It will not only change how we communicate, how we produce, how we consume. It will change actually us, our own identity, and of course gives life to such policies and developments like smart traffic, smart government, smart cities. ايه بقى اللي خلى كلاوس شفاب والألمان تحديداً يسموا الثورة دي اندستري 4 أو الثورة الصناعية الرابعة؟ دايماً الثورات بتيجي في موجات متتالية يفصل بينها زمن بيزيد أو بيقصر حسب الأدوات والتحول اللي بيحصل في المجتمع بسبب التكنولوجيا. كل ثورة من الثورات دي لو بنتكلم مثلاً عن الثورات اللي حصلت في مستوى البشرية فدي موضوع كبير جداً، هيبدأ معانا من أول ثورة الزراعة لحد ثورة الصناعة لثورة المعلومات، وده اللي اتكلم عنه المفكر الكبير ألفين توفلر في كتابه الموجة الثالثة. لكن ده مش موضوعنا برضو النهاردة. الثورة الصناعية الرابعة تعتبر الجيل الرابع من الثورة الصناعية الأولى اللي بدأت في الفترة من نهاية القرن ال18 لحد منتصف القرن ال19، وكانت معتمدة على محركات البخار لتشغيل الماكينات. الثورة الصناعية الثانية بدأت من منتصف القرن ال19 لحد بدايات القرن ال20، واللي اعتمدت بشكل كبير على الطاقة الكهربية واللي اتميزت بالإنتاج بقى الغزير وانتشار الآلات، وانتشرت وقتها مصطلحات زي ماس برودكشن وماس ميديا وغيرها. الثورة الصناعية الثالثة هي اللي بدأت تحديداً من منتصف القرن ال20، واللي بدأت بشكل كبير تبعد عن الآلات والقوى الميكانيكية وتقنياتها وتحولت إلى الأجهزة الرقمية وظهور الكمبيوتر وتكنولوجيا المعلومات والإنتاج الآلي لحاجات كتير جداً
زي خطوط الإنتاج الآلية والتحكم الإلكتروني والإنترنت. نيجي بقى للثورة الصناعية الرابعة، يا ترى إيه اللي بيميزها وإيه اللي مختلف عن الثورات اللي سبقتها؟ ده اللي هنعرفه بعد الفاصل. أهلا بيكم. إيه بقى يا سيدي الثورة الصناعية الرابعة؟ الثورة الصناعية الرابعة بتتميز بشيء ممكن يكون غريب بالنسبة لناس كتير، بس ببساطة هو التماهي أو ذوبان الحدود الفاصلة ما بين العالم المادي وبين العالم الرقمي أو العالم السيبراني. خيال، صح؟ ما هو عشان كده بدأنا بكلام أينشتاين. الخيال ممكن يودينا لأبعد مما نتخيل لو عندنا الأدوات والمعرفة اللي تحققه. تعال نسمع جزء من فيلم عمله المنتدى الاقتصادي العالمي عن الثورة الصناعية الرابعة عشان نفهم أكتر. We're now in the early stages of the fourth industrial revolution, which is bringing together digital, physical, and biological systems. One of the features of this fourth industrial revolution is that it doesn't change what we are doing, but it changes us. With the ability to visualize brain activity, for example, through a simple consumer-based EEG device, it gives us access to ourselves in ways that we've never before thought possible. It unlocks the black box that is the brain and enables us to really, truly be able to realize an identity that is aspirational. There's now a scientific foundation for the effects of mindfulness on the brain, on the genome, on biological aging. And when the human mind does know itself, then you get the potential for a new renaissance that restructures itself in terms of our relationship to life, our relationship to the planet, our relationship to work. لسه الموضوع مش واضح. ازاي يعني هنوصل العالم المادي الملموس بالعالم الرقمي بالعالم البيولوجي؟ خلينا ناخدها حتة حتة. نبدأ بالعالم المادي أو العالم الفيزيائي. أشهر حاجة بتحصل حاليا في التطور ده هي الروبوتس، ودي وصلت لمرحلة مرعبة من التطور لدرجة إن الإنسان تقريبا بقى مجرد متفرج على اللي بتنفذه الآلات من أوامر. مش بس كده، الأهم إن الآلات بقت بتتواصل مع بعضها البعض وبتعمل كمان تيم وورك زي ما هنشوف حالا. You do see different stuff as far as like the body marriage line. They use a lot of things that help them lift up and move things to the car. You just sit there and, you know, program something, and it has its own set mind to go ahead and do everything. And then as humans, we just come in and take the extra step to help the technology. It's not the cure-all for everything. There's definitely a lot of things where people perform the operation better, but certainly for the right applications, robotics are a huge improvement for the process. طبعا مش مجرد خطوط الإنتاج، الروبوتس من أحد أهم مكونات الثورة الصناعية الرابعة بكل أنواعها. الروبوتس اللي بتستخدم بقى في البيت، الروبوتس اللي بتستخدم في كل مناحي الحياة. تطور الروبوتس مرتبط بشكل كبير جدا بتطور الذكاء الصناعي أو الارتفيشال انتليجنس، وده لوحده هو كمان أحد أهم مكونات الثورة الصناعية الرابعة. تعال أوري لك تطور كبير على مستوى التصنيع بالذكاء الصناعي وكمان الروبوتس، واحكم أنت بنفسك ده هيعمل إيه في المستقبل القريب في الصناعة. A bottling plant for liquids set up together with Siemens is used to demonstrate the most important components of the intelligent factory of the future. Each bottle contains an RFID chip storing a precise description of how it has to be processed, which liquid, which lid, and which label. At each station, the bottle communicates directly with the machine, telling it how it has to be processed. At the end, a computer checks whether the bottle has actually been produced as desired. يعني كده مفيش بني آدمين في التصنيع على الأقل. اللي حضرتك شفته ده جزء بسيط جدا من اللي بيسموه سمارت فاكتوريز، يعني المصانع الذكية. المصانع الذكية دي معتمدة كمان على السنسورز اللي متصلة بالإنترنت أو اللي متصلة ببعضها عن طريق شبكات خاصة، ودي جزء مهم جدا من إنترنت الأشياء أو الإنترنت أوف ثينجز. وإنترنت الأشياء ده واحد برضو من أهم مكونات الثورة الصناعية الرابعة. تواصل الآلات مع بعضها ومع الإنسان هيخلق عالم مختلف تماماً عن العالم اللي احنا عايشينه دلوقتي، وده بفضل الإنترنت والذكاء الصناعي. الاتصال في حد ذاته بيولد حجم كبير جدا من المعلومات، ودي اللي بيسموها البيانات الضخمة أو البيج داتا. البيانات الضخمة أو البيج داتا مكون أساسي برضه من مكونات الثورة الصناعية الرابعة، ومكون أساسي من اقتصاد القرن ال21.
العالم الافتراضي أو الخيالي زي الفيرتشوال رياليتي من الحاجات اللي هتعمل توصيل للعالم المادي الفيزيائي مع العالم السيبراني أو الخيالي. وهنا هتفهم احنا قصدنا ايه ان الثورة الصناعية الرابعة هتعمل اتصال ما بين العالم المادي الملموس والعالم الرقمي الغير ملموس. فكر في نظارات الفي ار وشوف انت ممكن تعيش حياة تانية خالص وتحس احاسيس مختلفة تأثر عليك وعلى مشاعرك من غير ما تكون في مكان مادي بجد. هو خيال بس بقى بيأثر في الواقع. فلسفة أكثر تعقيداً للحياة اللي عايشينها. يمكن الفجوة الأكبر إن في أجيال وقع منها فهم التطور ده، وفي أجيال عايشاه وخلاص ومش فاهمة الفلسفة اللي وراه، زي أغلب الشباب الصغير اللي اتولد لقى الموبايل والسمارت تي في والسمارت واتشز والسمارت هومز وغيرها وفاكر إن هو ده الطبيعي. معظم الخبراء متوقعين إن هيكون في تأثير كبير جداً للشركات والمنظمات على الناس أكتر من تأثير الحكومات وصناع القرار، وده تحدي كبير جدا للحكومات وصانع القرار. هدي لك مثال بسيط خالص تقدر تعرف منه أحد أهم أمثلة الثورة الصناعية الرابعة في حجم البيانات وتحليلها والاتصالات المتطورة. فكر في شركة زي أوبر، عملت إيه بقى في الحكومات على مستوى العالم؟ هل تأثير الشركات دي على الناس أكبر من تأثير الحكومة، ولا الشركات فرضت نفسها على الحكومة بسبب تأثيرها الكبير على المستخدم؟ لعلمك شركة زي أوبر مفيش عندها أي عربيات، وحجم الشركة بيعدي حجم شركة زي رولز رويس بكل ما تملكه من أصول ومصانع. أنت متخيل الفرق حتى على المستوى الاقتصادي عامل إزاي؟ ده مثال بسيط جدا لشكل الاقتصاد في الثورة الصناعية الرابعة اللي معتمد على المعلومات أكتر من أي حاجة تانية. تكنولوجيا تانية من التقنيات المتطورة جدا واللي تعتبر أحد أهم الأعمدة برضه في الثورة الصناعية الرابعة هي البلوك تشين. التقنية دي كنا عملنا عنها حلقة قبل كده، يا ريت ترجع تدور عليها على اليوتيوب عشان تفهم أهمية التكنولوجيا دي وتأثيرها على كل مناحي الحياة هيبقى عامل إزاي. لكن أهم مثال للتقنية دي هي العملات المشفرة زي البيتكوين وغيرها، كلها معتمدة على تقنية البلوك تشين. طبعا انت عارف العملات دي عملت تأثير حوالين العالم وثورة غير متوقعة، بالرغم من انها مش مستقرة لكن المستقبل بيتغير بسرعة. ودي احد اهم برضو ميزات الثورة الصناعية الرابعة، ان التغير بيحصل بشكل متصاعد مش في شكل خطي. وده معناه ان سرعة التغيير اضعاف التغيير في اي موجة من موجات الثورات الصناعية اللي كانت قبل كده. خد عندك مثال كمان من أمثلة التقنيات اللي تعتبر محور مهم جدا من الثورة الصناعية الرابعة، وهو الطباعة ثلاثية الأبعاد أو 3D printing. أنت متخيل طبعا دي هتعمل إيه على مستوى الصناعة وعلى مستوى التجارة وعلى مستوى المجتمع والقانون والحياة بشكل عام. لما تلاقي أي حد ممكن يطبع أي منتج أسهل من إنه يشتريه، ولما تلاقي المجرم يقدر يطبع سلاح من غير ما الحكومة تعرف، ولما تلاقي انتهاك لحقوق الملكية الفكرية، ولما تلاقي ناس بتطبع كلية أو قلب، تفتكر العالم هيبقى عامل إزاي وإحنا هنبقى عاملين إزاي؟ بص على الطب، شوف الروبوتس والذكاء الصناعي وتكنولوجيا المعلومات هتعمل إيه في تطور الطب في القرن ال21. الأطباء تقريبا معظمهم مش هيبقى ليهم لازمة، لأن التكنولوجيا تقريبا هتقوم بدور أغلبهم. تعالوا نشوف مع بعض. No scalpel and forceps needed in this operating room, just 4 robotic arms to operate on a patient's heart controlled by a surgeon 10 feet away. By digitizing the surgeon's movements, for the first time in 200 years, surgeons had a tool that actually made them a better surgeon. Dr. Douglas Boyd is a cardiothoracic surgeon at the University of California Davis Medical Center in Sacramento. He's been incorporating robotics into his procedures for nearly 2 decades, but is now training robots to do some of the work on their own. Along with researchers at UC Berkeley, Dr. Boyd is training them to do things like remove shrapnel and cancerous tissue, put in stitches, or make basic cuts. It's simple work for a surgeon, but incredibly difficult for a robot because of the soft tissue involved. يا ريتها وقفت على الجراحة والروبوتس، ده حتى الدواء. في ناس كتير ما تعرفش ان اغلب الادوية الحديثة والطفرة اللي حاصلة في الادوية سببها ان الكمبيوتر بقى بيستخدم بشكل كبير جدا في تصنيع وتخليق جزيئات المادة الكيميائية الفعالة في الدواء. لما يبقى عندك بيج داتا اناليتكس، تحليل للبيانات يعني، وجزيئات دواء ومعلومات عن الدي ان ايه والجينوم البشري، اعتقد الطب هيوصل لمرحله مرعبه، ودي اهم تاثيرات الثوره الصناعيه الرابعه. دخول الكمبيوتر في العالم البيولوجي او عالم الاحياء ودخوله في فهم الدي ان ايه اللي هو بالاساس كود هيغير حاجات كتير جدا، واللي يطور لنا فهمنا للجينوم البشري، وكمان هيطور حاجه اسمها البايوتكنولوجي او التكنولوجيا الحيويه بشكل لا تتخيله وفي فتره قصيره. تعال بقى اوري لك جزء مهم نفهم بيه ايه المقصود من التقنيه الحيويه
أو البايوتكنولوجي. We live in a world of computers. And software is eating the world. Code is eating the world. Out here in nature, the code is a little bit different. It's genetic code. Everything you see here is built by cells, biological machines, powered by DNA and the genetic code. الكمبيوتر نفسه بيتطور تطور مرعب وسريع في الثورة الصناعية الرابعة، وكلنا يمكن سمعنا عن حاجة اسمها كوانتم كومبيوتينج أو كمبيوتر الكم، وده للأسف موضوع كبير جدا مش هنعرف نشرحه النهاردة، لكن اللي أقدر أوعد حضراتكم بيه إننا نعتبر الحلقة دي بداية لسلسلة حلقات مهمة عن مكونات الثورة الصناعية الرابعة وتأثيرها على حياتنا. يمكن نقدر نفيد الناس وحتى صناع القرار إنهم ياخدوا بالهم إن إحنا رايحين فين وإيه التحديات اللي البشرية رايحة ليها. الأزمة الكبرى في الثورة الصناعية الرابعة واللي شاغلة ناس كتير جدا ومنها المنظمات الدولية هو تأثيرها على المجتمع وخصوصا الناس وسوق العمل والوظائف. ناس كتير شايفين إن الثورة الصناعية الرابعة هتعمل أزمة كبيرة في بعض الوظائف، وفي ناس كتير جدا هتقعد في الشارع بسبب إن الروبوتس أو التكنولوجي هتعمل شغلهم. المنتدى الاقتصادي العالمي سنة 2016 درس حوالي 15 اقتصاد عالمي في حوالي 1.8 بليون موظف متقسمين على 20 نوع من الوظائف. اكتشف ان تقريبا 5.1 مليون موظف خسروا وظائفهم من التغيير اللي حاصل بسبب الثورة الصناعية الرابعة، ومتوقع بقى كمان ان حوالي 7.1 مليون وظيفة تتأثر في سنة 2020. الموضوع مش سهل ومحتاج ندرس كويس التأثير ده علينا وعلى مجتمعنا ونفكر كتير ونعمل توعية للناس وصناع القرار قبل فوات الأوان. عرفت ليه احنا عملنا الحلقة دي وعرفت ليه الثورة الصناعية الرابعة مهم انك تفهمها وتفهم تأثيرها عليك، لأنك ببساطة ممكن تصحى الصبح ما تلاقيش وظيفة تشتغلها لا انت ولا أولادك. الحل اننا نعلم ولادنا ازاي يتعاملوا مع المتغيرات دي ونعلمهم من دلوقتي ايه المهارات اللي محتاجينها في فترة الثورة الصناعية الرابعة عشان يطلعوا يلاقوا شغل. على الأقل أنا هحاول أعمل ده على مستوى برنامجي المتواضع، إننا هنمسك موضوع من الموضوعات الهامة في الثورة الصناعية الرابعة ونتكلم عنه في حلقة منفصلة أو عدد من الحلقات لحد ما نغطي كل المحاور. وبالمناسبة دي بقى أنا أحب أشكر صديقي بروفيسور يوري تشورني اللي قابلته في روسيا في مؤتمر لليونسكو، وهو مسؤول عن مبادرة جميلة جدا في روسيا بترعاها الحكومة اسمها تكنو ساينس، ودي الغرض منها هو اللي قلته لحضراتكم ده، إن الشباب لازم يعرف هو رايح فين والبشرية رايحة فين وإيه هي التقنيات اللي هتأثر على حياتهم في المستقبل القريب. وبشكره جدا على الإهداء اللي أهداه التيك توك في مؤتمر اليونسكو، وكان ليا الشرف وقتها إن احنا نقنع لجنة اليونسكو إنهم يعتمدوا في الإعلان العالمي لليونسكو تأثير الثورة الصناعية الرابعة على المجتمع، وإن صناع القرار لازم ياخدوا في الاعتبار الموضوع ده. أعتقد من الصعب إننا نفضل مستنين لحد ما الكوارث تحصل وبعدين نفكر في حلول. أعتقد مش من المنطقي أبداً إننا نقف نتفرج على مجتمعات بتتفكك من غير ما ندرس آثار الثورة الصناعية الرابعة. استنونا في حلقة جديدة وتيك توك على القاهرة والناس.